عاجبك احجيها غصبا عاجبك، ذوقك انا سلام انت صعد حاج، ونا الشيخه والشورنا ونا الشيخه والشورنا. شلون اتعب وانت حسامي، شلون اتعب، شلون اتعب وانت حسامي، شلون اتعب، يلبيك تونس من يوم وشلون اتعب، انت اقرب لي من هدوم وشلون اتعب، في غير انت العايش برسوم وشلون اتعب، خليها تدور لمنا تكون. الله شاهد حتى شو اقول انا وش اسولف عليه؟ ما اخجل الله شاهد والله العظيم، وانا احسد عمام ابو مصطفى، احسدهم على هيك شخصيه مرموقه ومحترمه هنا، والله العظيم احسدهم على هيك شخصيه. اليوم قله هيك مع احترامات لكل واحد اللي انا خيره اجل يسوي ثواب الحسين فعلا والله. صفاريه هنا ويعاركم عارك. والله صار انا كانت عندي تاكسي اجي من هنا اقول هذا الرجل شنو؟ لما دخلت خادم الحسين ما يخاف من الرفاق الزيتون اللي يفترون ويقومون الصفاري يناظر النضال ما صاير. النوب قمت ما تصير عنده كان تليفون ارضي تيجي تاخذ الثواب. الف رحمه على روح خادم الحسين. هذا الشيء من منها الاسد. هاي ما تلقي اليوم والله شاهد يوم هيك واحد شخصيه مرموقه ما تلقي اليوم. ولكن سيد شلون قاعد خلي توكل على الله بعد يا الله. احسن منا قله الكيو بعد وعلي محمد. بسم الله صوت ابو جاسم شوي. يسرنا ويشرفنا في هذا اليوم أن نكون بضيافة الشيخ الجليل الحاج جبار الحاج زكي البهادلي أحد فرائض مدينة الصدر. فارتئينا أن نكرمه مثل ما تفضل السيد حيدر الموزاني أمين التجمع، ويتحدث أيضا الشيخ بأن هذا الرجل له مواقف عشائرية لإصلاح ذات البين. فارتئينا أن نكرمه لأنه رمز وقام من قامات المنطقة وليس بس البهادي. الله يعزك. فعليه أن نوسم بهذا الوسام البسيط، وهو وسام شرف لنا كنا وله هو، لأنه رمز لامع، فيحتفظ بهذا الوسام ونكون في ضيافة هذا اليوم ونشكره على حسن الاستقبال والترحيب بنا. فليتفضل السيد أمين تجمع الإصلاح العشائري رئيس الإصلاح العشائري السيد حيدر الموزاني، فليتفضل يكرم الشيخ جبار الشيخ زكي أبو مصطفى البهادلي، فليتفضل. جزاك الله خير، ممنون حاج شيخنا الفاضل، حياك الله. نعم منا الله. أول مرة أقدم كل الشكر وكل الاحترام لهذا التجمع، هو تجمع الإصلاح اللي عملهم فيه تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. من يطلع من بيته يقول هذا العمل ناظرة قربة إلى الله تعالى. فهذا التكريم لي شرف عظيم ما بين هالقامات هذه الناس اللي هم الإصلاح اللي درجتهم عند الله سبحانه وتعالى كبيرة. وهذا للشرف ومشكور مولاي. ألف مبروك. وأسأل من الله أن يزيد قوتكم ويزيد تماسككم، وبحق محمد وآل محمد أن يوفقكم لما يرضي الله ورسوله. جزاك الله خير. ألف مبروك. ألف مبروك شيخنا الفاضل. احنا أهل البخت والعلم والحكمة. عندنا شوي يعطينا مجال. مع السيد قدامك في خشوع. لا على الوقفة. احنا ان شاء الله مستمرين بهذا التكريم بهذا النشاط. جزاك الله خير. احنا لا نكتفي بتكريم هذه الشخصية البارزة المرموقة في الوسط العشائري بكتاب شكر وتقدير، وايضا لنا شرف تكريمه بوسام العراق، وسام علم العراق، ايضا هذا يعتبر بخت العراق تثمينا لجهود المبذولة في خدمة الوسط العشائري، ونقول له الف مبروك شيخنا. وهذا الراية ما بعد راية الإمام الحسين.